Lavabo, lavabo, lavabo. خاوتي العزاز، هذه هي appartement HLM. Bien sûr كي تشوفوا هذا lavabo بال pied ديالو، هنا كان واحد lavabo meuble avec meuble. راكم تشوفوا ال miroir déjà بقات تما، mais à cause de baignoire نحاولهم لافابو اللي كان déjà وحطوا لهم هذا à nouveau. اما عيطوا لي باش نعاود نحيه هنايا ونحط لافابو ديالهم ال meuble اللي كان. شوف، نحي وركب، نحي وركب، c'est un jeu هذا يلعبوا. Essentiel هنا راكم شفتوا، نبداو بال mastic نكوبيوه، نحيو ال pied، نديفيسيو ال siphon مع l'arrivée chaude، l'arrivée l'eau chaude، l'eau froide. Eh ben من بعد يبقاو لنا هاد les deux tire-fond نحيوهم، voilà بالواحد. Voilà هنا راني جبت ال meuble حطيتوه monté وكلش déjà كان هكا déjà. Il manque juste les deux tiroirs، راكم تشوفوا فيهم منا، نحيتهم باش يولي خفيف. وشوفوا تحت ال miroir il manque واحد الحاجه ثاني، دوك نجيبها. Voilà شفتوها، واحد الطابلي هكا ولا étagère ولا je sais pas. L'essentiel دوك تشوفوا كيفاش نفيكسي ال meuble هذا. انا عاود ركبته كيما كان. Voilà انا راني نفيكسي في هذيك l'étagère، راكم تشوفوا déjà الخط هذاك تاع ال mastic ال blanc هذاك تما l'évier تاعنا، lavabo plutôt يقيس تما joint ال mastic تما، ماشي في la faïence. وشوفوا باش نفيكسي خاوتي العزاز، des gros équerres، équerre كبير عملاق. ما صورتش parce que تقابي كانوا كاينين déjà في la faïence. عاود قلت لكم غير ركبت برك انايا هامليك. Voilà fixé في الحيط، شفتوا شحال la distance. ومن بعد l'étagère الحطبه هذيك تاع ال retour باش يجي le sacré lavabo. Voilà يتحط هنايا. Oups، وهنا خاطر العزاز normalement c'est fini هكا، mais il est pas réglé 100% parce que نسيت باش نصور كيفاش خلاص.